السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور سعيد وعد أحمد، أخصائي الأطفال وحديثي الولادة. موضوعنا لهذا اليوم هو الشخير عند الأطفال. طبعا النوم يعتبر من العوامل المهمة والحيوية في حياة الأطفال، فهو عامل مهم في تطور القدرات العقلية والحيوية عند الأطفال. يتراوح الشخير من النوع البسيط أو الطفيف ولمدة قصيرة إلى النوع الشديد ولمصاحب لمضاعفات أخرى. أغلب الأحيان الشخير يصيب الناس البالغين، ولكن ممكن إصابة الأطفال أيضا بهذه الحال. حسب الإحصائيات يتراوح الشخير عند الأطفال نسبة 27% من مجمل الأطفال. راح نتحدث عن أسباب الشخير عند الأطفال. أول سبب ممكن يكون تورم أو تضخم اللوزتين أو الزوائد اللحمية. السبب الثاني ممكن فرط السمنة. السبب الثالث ممكن حساسية الأنف والحنجرة، احتقان الحلق والأنف، ممكن وجود الهواء الملوث حول الطفل، ممكن وجود التدخين السلبي من قبل الوالدين مما يؤثر على صحة الطفل. متى أقلق على طفلي من الشخير؟ في حالة حدوث الشخير 3 ليالي في كل أسبوع مع مصاحبته إلى ضيق التنفس أثناء النوم. شنو هي المضاعفات للشخير عند الأطفال؟ أول شيء ممكن يكون يسبب لهم التبول لا إرادي، ممكن يسبب لهم زيادة في الوزن، ممكن اضطراب في النوم، وأيضا اضطراب في التنفس. في حالات نادرة ممكن انقطاع التنفس المفاجئ أثناء النوم. شنو توصياتنا بالنسبة للأم أو للأهل في حالة حدوث الشخير؟ مراقبة الأطفال أثناء النوم والتأكد من العلامات المصاحبة للشخير، تحديد مواعيد ثابتة لنوم الأطفال، مراجعة الطبيب الاختصاص في حالة وجود حالة الشخير لإكمال الإجراءات اللازمة والفحوصات اللازمة لمعرفة نوع الشخير. أيضا ممكن إجراء عمليات رفع الزوائد اللحمية أو اللوزتين في حال الحاجة إلى ذلك وحسب رأي الاختصاص. وتمنياتنا لكم بالشفاء العاجل، وشكرا جزيلا لكم.